نحن اليوم l'événement هذا منظمته وكالة نهوض بالصناعة والتجديد، donc Startup Act، donc Startup API، هو يهم المؤسسات الناشئه، الناس اللي عندهم افكار مشاريع مجدده ويحبوا معناها يتحصلوا على ال label نتاعهم. نحن توا الدورة هذه دوره القروان، donc فيها donc 20 باعث اللي هما عندهم افكار مجدده باش نخدموا معاهم. donc لهنا نحن الايامات هذوما من 12 جوان حتى ل 16 juin، donc formation تكوين، وبعد الفترة التكوين هذه donc فما متابعة ومرافقة لمدة 10 أسابيع باش نحضروهم كل واحد باش يصب ال label نتاعو donc في startup. وإن شاء الله فما دورات أخرين في المستقبل اللي مش يكونوا في ولايات أخرى. احنا ديما في مبادراتنا ديما نعاونوا ونساعدوا الشباب، باش الشباب اللي عندهم يحبوا يبعثوا مشاريعهم. du coup خممنا في Startupy، تعملت cohorte الاولى في تونس العاصمه، وال cohorte الثانية عملناها، حبينا نمشيو في les régions، donc اخترنا قروان. voilà، donc voilà. اخترتوا قروان، علاش قروان؟ خاطر bon، اخترنا قروان خاطر فما فيها باعثين عندهم مشاريع متجدده، حبينا نخدموا معاهم، حبينا نوصلوهم باش ياخذوا ال label، وعلى خاطر القروان région parmi les régions اللي ما تصيرش فيها ديما حركيه. ال projet نتاعي consiste اني باش نخلق plateforme. ال plateforme هذه الهدف نتاعها هي l'information، l'orientation et la formation professionnelle في les métiers d'avenir، وخاصة اني ننطلق من الاختصاصات صعبة الادماج، خاصة بالنسبة لخريجي التعليم العالي، باش نحاولوا نحسنوا من نسبة التشغيلية بتاعهم. ال plateforme هذه مش باش تكون حكر على المنطقة هذه ولا ال région هذه، بالعكس احنا نحبوا ننطلقوا من القروان، لكن باش نحاولوا نشعوا على كامل ولاية الجمهورية في مرحلة أولى. في مرحلة ثانية الهدف الرئيسي نتاعنا هو انه نمشيو لل international، ال niveau international، خاصة في دول غرب افريقيا اللي فيها نسبة كبيرة للأسف من الشباب اللي اليوم يغامر بحياته باش ينطلق نحو افق اخرى كما في اوروبا، ولكن ما يعرفوش اللي المستقبل هو في افريقيا. المستقبل في افريقيا لو يكون عندنا ناس قادرة انها تقدم الاضافة وقادرة انها تخدم. المشروع نتاعي هو اجامان. en fait اجامان هي société agricole تخدم على زراعة وتثمين نبتة المورينجا. نبتة المورينجا هي نبتة الحياة، شجرة الحياة. كيف كيف نخدموا على زراعة عشبة الليمون اللي معروفة بال citronnelle، فيها برشا فوائد، répulsif et cetera. en fait اليوم وجودنا هنا باش نحضروا، نهدف الى تحضير ولا dossier نتاع Startup Act باش نجموا ناخذوا ال label startup. label startup تنجم تعاون entreprise كيما نحنا في les avantages fiscaux اول حاجه، كيف كيف ال positionnement sur le marché national et international، بما انه l'entreprise نتاعنا ماهيش وجهتها ولا ال vision نتاعها régionale بركه، mais plutôt nationale et internationale. الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة.